شلونكم كباتن؟ تعالوا ويانا اليوم نتعلم شلون نحجز ملعب خماسي عن طريق تطبيق لاعوب. حتى نحجز اي ملعب نضغط على علامة الزائد اللي فوق ونختار حجز ملعب. راح تظهر لنا قائمة الملاعب الموجودة بالتطبيق، فنختار الملعب اللي نريده. حاليا ظهرت لنا معلومات الملعب مثل سعر الحجز، الخدمات المتوفرة، والموقع على الخريطة. فهسه نقدر نضغط على حجز الملعب اللي نختاره. راح تظهر الأيام والأوقات المتوفرة للحجز. نحدد اليوم والوقت اللي حابين نحجز به، ونحدد نوع الحجز إذا كان ثابت أو غير ثابت. إذا كان عندنا كود خصم نخليه هنا، وبعدين نضغط على طلب حجز، نسوي تأكيد وننتظر إشعار القبول من صاحب الملعب. وهسه وصلنا الإشعار، وبهذا الشكل نكون حجزنا الملعب بكل سهولة. وكل التوفيق كباتن، ولا تنسوا كباتننا الأعزاء، إذا واجهتكم أي مشكلة تقدرون دائما تتواصلون ويانا.